الو، مكتب العلاقات مع الموظف، اخوي مرحبا بك. الو بابا، بابا. oui. oui بابا، ما اسمعني، حسي بيك كمان كي كي. يا كاظم يا كاظم يا كاظم، نخدم تو نكلمك من بعد، تو نكلمك. بابا ولا تو نكلمك من بعد يا كاظم. بابا. oui، مكتب العلاقات مع الموظف، اخوي مرحبا بك. الو. الو الو. اهلا وسهلا، على السلامة. شكون معايا؟ مكتب العلاقات مع المواطن، تفضل. العلاقات كلها. سوسو هكا ولا سوسو معايا ولا؟ اي سوسو رقاصة. اهلا يا سوسو، اهلا، على السلامة، مرحبا بيك. احوالك؟ لاباس عزيزتي؟ اسمعني. انا حيرانة. لطف عليك يا عزيزتي، لطف. اسمعني. بالحق قالوا ما فماش لا وتا لا حد شايف ال réveillon. عليه؟ قال لك فما تهديد. اي صحيح، الخبر هذا صحيح، ثم تهديد. واه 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 واه، و les cabarets شغمنا فيهم. باش يتسكروا. مالا وين نمشي انا؟ شو يا نمشيو للشعامبي بالاس. والا نمشيو احنا غادي. واللي في الشعامبي يهبطونا لهني. واه واه واه، عليه نمشي للشعامبي انا؟ اش باش نخدم غادي؟ قنبلة. oui، مكتب العلاقات مع الموظف، اخويا مرحبا بك. ايه انت الله عليكم تاع العلاقات. ايه خويا تفضل، اش تحب؟ برج ولا المرة ذي؟ ايه. يعطيكم الصحة. عليه خويا تفضل. برج ولا كبرتوا في عيني على الاخر. ايه علاش علاش؟ هالحكومة والقرارات الثورية بتاعها. شنو هي؟ سمعت الحكومة بالسؤال تصل عندنا حقول من الزطلة في بيوت مكيفة وتحظر المنتوج وبعد تبيعه للمواطن. لا يا خويا، في الأوروغواي هذيك، في الأوروغواي. ها؟ في الأوروغواي. احنا وين؟ احنا في تونس. ما في بالكش احنا في تونس؟ احنا في تونس؟ اي. المرة هذيا انا هو اللي يعطيني الصحة. oui، مكتب العلاقات مع المواطن، اخويا مرحبا بك. شنو كلب؟ oui خويا شكون؟ يا معلم بربي بعد الفوكس شوية وكلمني. يا معلم بشوية عايش. Salut monsieur. Salut. Salut monsieur, je suis Mamadou. منين تكلم فيا مامادو؟ De جنوب افريقيا. عندك الحق خويا، عندك الحق تبكي. Je suis très triste. Oui. Je suis tellement triste. يا خويا البركة فيكم يا خويا، نيلسون مانديلا مات، البركة فيكم يا خويا. Non non, c'est pas pour Nelson Mandela. من علاش خويا تبكي؟ الموت علينا حكي الناس الكل. من علاش تبكي؟ Je pleure parce que monsieur Marzouki général. ربي معاكم يا معلم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ربي يجبر لنا. امان مع شوي. لا عاد. الروج. مكتب العلاقات مع المواطن، تفضل اخوي مرحبا بك. بابا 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 سمعتي بابا ولا حتى بيك. يا كاظم يا كاظم يعيش ولدي يطلبني من بعد. يا كاظم يا كاظم نخدم يا كاظم عايش ولدي. C'est pas normal. مكتب العلاقات مع المواطن، اخوي مرحبا بك. خيرا تحرينا. ها؟ تهرينا وخيرنا تهرينا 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 تهرينا، خي كان عندكم شوية طال كده هنونا به رانا تهرينا. ان شاء الله في اقرب وقت نوفروكم ان شاء الله. تهرينا خي من المصروف راه غلاء المعيشة راه واحد تهرر راه عمل لها تياب خي واحد في مناطق حشاشه خي. لطف عليك يا حاج. شيخ حشبين خي راه الزوالي تهري ياسر خي. باهي وسع بالك. كان مش رحمة ربي معناها واحد يمشي في الشارع لقيت 10,000 ولا راني تهري. هاكا هو ربي نواب كريم. هلا خيرا ينقع 10,000. اي هزيتها. اي خذيت بها تاكسي ومشيت للسوق. اي دخلت للسوق. اي خذيت 2 كيلو بطاطا. اي خذيت 2 كيلو فلفل. اي خذيت 2 كيلو طماطم. اي خذيت 2 كيلو ود قمره. اي خذيت 2 كيلو زيتون. اي خذيت 2 كيلو حوت. اي خذيت كيلو لحم. يا معلم لحظة لحظة، هذا كله ب 10,000؟ تحكي على الاسعار غالية، الاسعار غالية وتتشكوا زاد، هاو شريت ب 10,000 كل شيء. ها ودي ما كملتكش الحداثة انا. اي تمالي 10,000 خذيت بها التاكسي. اي والباقي الكل كريدي. مكتب العلاقات مع المواطن، اخوي مرحبا بك. خي والله العظيم. لا غريبة. شنو ذمه معلم؟ خي والله العظيم غريبة. ايه غريبة ولا مقروض يا معلم؟ ايش ذمه؟ لا خي اسمعني ني. ايه. انا قاعد في الدار. اي. هاي المراة هزيتها فهمتي للطبيب، عملت عملية نحت المرارة. نحت المرارة، هاي ان شاء الله مبروك. سوى بس اسمعني خي. اي. بعد سيدي كي روح للدار نحس في كرشها تنفخت. نفخت. انا قلت بالك شي قاع. اي. هودي مع مرور الاسابيع كرشها زادت تنفخت. اي. قلت عادي هذه بالكش المدام حامل. اي. فرحت بعد 9 شهور استنيتني وهزيتها للطبيب. اي. جابت لي زوز توامه. هيا ان شاء الله مبروك. هات الزرير عاد. انا زرير بتاعك قلت لك جابت لي زوز توامه. اي توامه؟ شنو هما زوز توامه؟ زرير جابت لي مقص وفاسمه. مقص وفاسمه؟ اي. شنو اساميهم مقص وفاسمه؟ لا مش اساميهم. يتربوا في عزك مال. شنو هي يتربوا في عزي؟ تدربوش علي؟ باهي يتربوا في عزي فاسمه تتربى في عزي وتولي bandage، والمقص كي يتربى في عزي شي يولي؟ جلم. يحيى الطب مالا. oui مكتب العلاقات مع المواطن تفضل خويا مرحبا بك. عملنا تليفون نقول لك راسي très اش ثم يا كاظم بالله يتكلم اخطاني يتكلم. اسمعني راي ماما داخت من الصباح وهي دايخه. دايخه؟ ايه. وكهو دايخه. ما صرحت شيء اخر؟ دايخه هزوها للي جت سميها زتها. يا لطيف يا لطيف. بو فجعتني ياسر انت، فجعتني على الاخر، فجعتني على الاخر يا كاظم. نسخين ورقة الضوء جات اصلا. فيصل الحضيري وبسام الحمراوي.